بخير. كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت ندير لكم فيديو بالزربه ولا story، نقدر نخليه هنا، نقدر نحطو في يوتيوب على حسب الطول ديالو. المهم جيت ندوي لكم على اكسيون. ندوزو دابا الاكسيون. بالنسبة للاكسيون انا غادي نجيب لكم تشوفوا داكشي اللي تقديت. مهم اكسيون وقيلا ندير لكم فيديو ديالها بوحده باش ما يجيش هذا طويل بزاف عاوتاني. انا نفكر. المهم بالنسبة لاكسيون البنات، كانت شحال من وحده سولتني فين نقدروا نشوفوا داكشي اللي بغينا وهذه. شوفوا في يوتيوب، من الافضل انكم تشوفوا في يوتيوب، حيت في l'application ديال الاكسيون كاين اللي غتلقاوه باقي، كاين اللي غتلقاوه ساهل. علاش؟ اكسيون بحال دايرة بحال بيم عندنا حنايا، كاينه منها بزاف، فين ما درتي كاينه اكسيون. وزيدي عليها كيكون فيها الزحام والسلعه دغيا كطير. راه قالت لي الدريه، ويعني كيقولوها الناس، وقالت لي صاحبتي تما، حتى راجلي مشى تقدى ليا فيها شي لعيبات، قال لي دار ليا فيديو، عرفتي راه واحد الصف ديال الزحام ديال الناس اللي يخلصوا في la caisse، كل ما مقدي عرام. السلعة كيطيروا بها الناس، فهمتوا؟ كيطيروا بها الناس بزاف، ماشي زعما بحال دابا حنايا عندنا بيم نهار الجمعة كتحط السلعة كتمشي كتلقايها سالات، مكايناش. عرفتي حنا حتى هما هكاك. المهم هي دايرة بحال كارفور، الشكل ديال البحر قلت لكم دايرة بحال كارفور، بحال بيم، دغيا كطيح فيها السلعة. فالمهم انا غنبقى نحط لكم فيديوهات، راه درت معاك بقات تمشي تصور لي فيديوهات تحطهم ليا تما، تصور لي فيديو نحطهم لكم في يوتيوب، و تبقاو داكشي اللي بغيتو، اللي بغى شي حاجة يسكريني ويلوح ليا ال screen، يعني تسكريني بال prix وتلوحي ليا ال screen وصافي وتمشي تقدى لكم. شحال خصكم تقداو؟ المهم من كيلو الفوق. انا كنت في الاول ديال حسب 5 كيلو، مني عاود ضربت حسابي كيلو الفوق، كيلو الفوق. كيفاش تعرفوا باش وصلتوا الكيلو ولا اكثر من كيلو؟ وانت كتعزي داكشي اللي بغيتي تقداي، ياكي كتعزي داكشي اللي بغيتي تقداي، وهي ملي كتقداه ليك كتعبر لك وتقول لك وصلتي الكيلو ولا فتي كيلو. فتي كيلو راه صافي كان داكشي اللي بغيتي راه هو هذاك. تقديتي اقل من الكيلو غتزيدوا، لينا الاغلبية ما كنظنش انكم تقداو اقل من كيلو، لان كيلو دغيا كيتجمع. صافي هذه الاولى. الثانية صافي مفهوم انكم كيفاش غادي تعطيوني la commande ديالكم، ياكم. الثانية اللي هو شحال غتخلصوا على كل كيلو؟ 55 درهم للكيلو. هي دابا درت الحساب ديال 10 كيلو، 10 كيلو ماشي 5، 10 كيلو. اللي مثلا شي وحده دوزات colis راسها حاجة، قالت لي شوفي انا بغيت نكوموندي 10 كيلو، وخدات هادي وهادي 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 وهادي، وصلنا ل10 كيلو. داك 10 كيلو غتخلصي عليها 11,000 ريال، 550 درهم اللي غتخلصي عليها كاملة. ديك 550 درهم فيها كلشي، فيها ال transport ديالي انا غنخسر انا هنا واللي غتخسر السيدة في فرنسا، transport اللي ديال l'agence، الوزن، وعاد فيها ارباحنا. الربح ديالنا حنا راه والو، والله ما رابحين شي حاجه. صيفط ليا ال screen، شوف الثمن، صيفط للسيده، شوف يا اختي هاش خصهم واش خصهم، قيد السمية ديال هادي، السمية ديال هادي، راه عندنا تماره باش ما توضرش لكم سلعتكم. عاد زيدي ها هي ال colis وصله، ها هي تقدات، تمشي هي تفرق ليا ديال هادي وديال هادي وديال هادي. تقدر ما تفرق، تقدر دير كلشي في sac واحد وتصيفط داكشي في السيكان ديال اكسيون. ممكن انا نصيفط في السيكان ديال اكسيون، ممكن انا لا، مازال ما عرفناش. حيت نخافوا تشد في الديوانه يشوفوا يعني sac واحد ماشي بزاف ديال السكن. عاد زيدي عاوتاني خاصها تمشي ها هي من دارها الاكسيون، من اكسيون من دارها عاوتاني l'agence، تخدم راجلها، تحيد وقتها لوليداتها، الوقت من دارها من وليداتها ومن دارها ليكم نتوما. انا تجي ال colis خصني انا نبسط راجلي، يلا ديني تا المديون، طريق مديونه، ناخذ لكم ال colis نجيبها ما هي ما لونها راه. المهم قلت لكم فيها كلشي، فيها الرباح ديالنا، فيها l'agence، فيها كلشي. يعني 550 درهم قسميها على 10 كيلو، غتجينا الكيلو 55 درهم. يعني اللي بغات غتخلصي على الكيلو 55 درهم. اخدم مع نفس l'agence. اللي غتقولي لا راه 20 درهم الكيلو، راه 20 درهم الكيلو، ولكن فينا هو الخلاص ديال ال transport ديال المغرب وديال فرنسا اللي غنخسرو حنايا باش غنمشيو نديبلاصاو؟ فينا هو الربح ديالنا؟ فينا هو التعب؟ فينا هو بزاف د الحوايج؟ هذا وجه عليكم، حاولت ندير لكم اقل ثمن، وانما والله العلي العظيم هذا هو الجهد. وزيد اللي كيجيب داك السلعة ديال اكسيون تمشي تشريها هنايا، واحد جايبها ويبيعها، شحال غيبيعوا لكم؟ راكم عارفين شحال كتباع السلعة ديال اكسيون. واحد السيدة راه ساكنة في بني ملال قالت لي راه كيبيعوا داكشي غالي. ايوا المهم صافي، هادشي اللي كاين. انا ملي تنصور لكم شنو خديت، واخا انا واخده غير السقاطه اللي خديت. وانا دابا واحد شوية نجيب سلعه نوريكم انا شنو خديت، هادشي ديال اكسيون. ها انت اختي، حنا ال sac عندنا فيه غير السقاطه، زعما راه ماشي شي حاجه. المهم خديت هذا وخديت هادي، صافي. وهنا راه عندي فيه غير السقاطه صراحه. شي اختي، هادشي اختي، ها السقاطه هنايا، راه غير هادشي ديال الفاكهه. واش كاتب غير هادشي ديال الفاكهه، صافي. ماشي بموات وفانيد، ما كاينلاش نوريكم هاد السقاطه لان ما عندكم مازال ما عندها باش تفيدكم. المهم اللي بغى السقاطه في اكسيون راه ممكن انا نكومونديها ليه. وخديت هادي البنات كتنفخ النفاخات واعرة. هنا كيكون ال prise مزيان باش عرفتوا مع البرد. الله حلات. شفتوا ال prise راه ديالها طويل، ال prise كتديريه هنا كتسديها. خدمت بها البارح، حيت البارح كي جبت هادشي. شفتوا الثمن ديالها؟ والله ما عقلت، نسول على الثمن شحال خداتها ليا ونخليه لكم هنا في الجنب الثمن. المهم حتى انا راه عطاتني ال total ديال كلشي، انا هادشي كامل اللي تقديت 550 درهم اللي تقديت بالسقاطه وبهادي وبهاديك. هادو واقيلا غتكون دايرة شي 100 درهم ولا 100 وشي حاجه، ما عقلتش. المهم هادي راه عملية كتنفع، انا هادشي كنبغيه بزاف. كان عرفتوني انا كنخلق هذاك l'ambiance، داكشي كيعجبني نديرو. والمهم يعني زوينه، شفتها في علي اكسبريس ديال فيها جوج من هادي، وكاينين هنا غاليين. صافي ملي قالت لي كاينه اكسيون قلت لها خديها لي، كتنفخ دغيا واعرة. ايوا صافي، نهار تكون عندي شي حاجة ولا راشقه ليا ندير شي نفاخات، ديك الساعة مصوره معكم. وهذا اللي عقلتو كنت خديتو في، ماشي انا خديتو، خديتو واحد السيدة في علي اكسبريس، ربي في شي ان كلا علي اكسبريس. ضغطت انا، عرفتو راه باقا ما فطرتش. في هذا خديتو في شي ان عقلتو، ولكن صغير على هذا اللي عندي انا راه كبير، هي خدات واحدة صغير. ونفس الالوان اللي في الاخر في هذا، غير هذا فيه ديال جوج الالوان، الاخر فيه لون بوحدو، فهمتوا؟ زوين. عرفتي البارح الليل كامل وانا مخدمه. ها ال prise ديالو صافي. وهذا كتركبيه في شي راس ديال ال chargeur ديال التليفون، صافي كتبرونشيه في ال prise بحال ال chargeur، صافي كتخدمي ب télécommande. الاخر اللي في شي ان فيه télécommande وفيه بوطونات هنايا، هذا تخدمي غير ب télécommande صافي. قلت لكم هذا كيخدم غير ب télécommande صافي. بغيت نصور لكم لان ما عرفتش واش صورت البارح بالليل ولا لا. المهم الا باقي ما لحتش الفيديو وصورت اليوم بالليل نوريكم الاضاءة ديالته كي دايرة. المهم غتكونوا شفتوها في الفيديو اللي فات ديال فاش كنت. المهم بحال هكا كيدير، شتو ها هو كيدير جوج الالوان بحال هكا، جوج الالوان. الالوان كاملين كاينين فيه. نشوف الا صورت شي فيديو راه نحطو لكم هنا مصغر. صافي، وهادو تختاري به الالوان وداكشي، صراحة زوينين، عجبني، انا تيعجبني هاد التخربيق هذا. ايوا صافي، هادشي اللي خديت في اكسيون. خديت غير كنت بغيت ناخذ حتى شي تخربيق ديال الشعر، les produits وداكشي، ساعة كان جابهم ليا راجلي مني مشى. صافي، قلت لها ياخذ لي غير هذا اللي فاش ما وصلوا. ايوا صافي، هذا هو la vidéo ديال اليوم، وهادشي اللي كاين على اكسيون. المهم شي معلومات تواصلوا معايا في انستغرام.